अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल हमने सूरतुन नाज़िआत की आयत नंबर 18 तक पढ़ा था। आज इंशाअल्लाह 19 से शुरू करते हैं। सूरतुन नाज़िआत मक्किया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअहदियक इला रब्बिका फतख्शा। वअहदियक इला रब्बिका फतख्शा। वअहदियक इला रब्बिका फतख्शा। फ़अराहुल आयतल कुबरा। फ़अराहुल आयतल कुबरा। फ़अराहुल आयतल कुबरा। फ़कज़्ज़ब वअसा। फ़कज़्ज़ब वअसा। फ़कज़्ज़ब वअसा। ثم أدبر يسعى. ثم أدبر يسعى. ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى. فحشر فنادى. فحشر فنادى. فقال أنا ربكم الأعلى. فقال أنا ربكم الأعلى. فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. رفع سمكها. رفع سمكها. رفع سمكها. فسواها. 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 وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها. أخرج منها ماءها ومرعاها. أخرج منها ماءها
والجبال أرساها والجبال أرساها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى وإذا جاءت الطامة الكبرى وإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى فإن الجحيم هي المأوى فإن الجحيم هي المأوى فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى فإن الجنة هي المأوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها فيما أنت من ذكراها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية
أو ضحاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم وإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرون